في موضوعنا الثاني للنقاش سنطرح قضية الصحراء الغربية وتطورات على الساحة، طبعا على ميدانيا وعلى الساحة الدولية أيضا. فيه لنذكر في حدث اليوم البرلماني حول حق الشعب الصحراوي في تقرير مصيره طبعا بالجزائر. سعيد جدا بأن يكون معي عبر الهاتف للحديث عن هذا الموضوع الكاتب والصحفي من الصحراء الغربية السيد حما المهدي. مرحبا، أهلا وسهلا بك. أهلا وسهلا بك أخي الكريم، وشكرا لك ولكل زملاء في قناة الشروق نيوز ولجمهورك الكريم. مرحبا بك السيد حما المهدي. بداية، كيف هي التطورات على الساحة الصحراوية في الصحراء الغربية، خصوصا مع البيان الأربعون من البيان العسكري الأربعون طبعا بعد وقف إطلاق النار؟ شكرا لك مرة أخرى. بالفعل هناك تطورات ميدانية متسارعة بالصحراء الغربية. فعلى الواجهة العسكرية على مدار 40 يوما كما أشرت تتواصل هجمات جيش تحرير الشعب الصحراوي لتستهدف مواقع الاحتلال المغربي على طول الجدار الذي يقسم الصحراء الغربية. ولا زالت البلاغات العسكرية للجيش الصحراوي تغذي من حصيلة الأقصاف والهجمات التي تسببها مفارز وقوات الجيش الصحراوي على طول 1900 كيلومتر. وشهد يوم أمس أقصاف مركزة مثلها أبطال الجيش الصحراوي بقطاع السمارة وبالمحبس وبحوزة وبالفرسية وبتشلة وبأمقالة وغيرها من المناطق التي تتمركز فيها قوات الجيش الصحراوي، الجيش الملكي المغربي. وبالتالي هناك على مدار بشكل يومي وعلى مدار متواصل منذ 40 يوم تتواصل هذه الأقصاف وهذه الهجمات، وهو ما سرع هذه التنسيقات التي يجريها الاحتلال المغربي سواء مع الكيان الصهيوني أو مع الإدارة الأمريكية وحتى المشاورات مع موريتانيا. هناك أيضا على الواجهة السياسية تشكل الجلسة المغلقة التي عقدها مجلس الأمن الدولي مؤخرا يوم الاثنين الماضي حول الصحراء الغربية وطلب من ألمانيا العضو غير الدائم، والتي تميزت بتقديم إحاطتين من قبل مساعدة الأمين العام للأمم المتحدة المكلفة بإفريقيا وإحاطة أخرى للممثل الخاص للأمين العام للصحراء الغربية رئيس بعثة المينوسو. نعم، بالنسبة لمجلس الأمن سيد حما المهدي، هنا عندي اليوم البرلماني حول حق الشعب الصحراوي في تقرير مصيره. على هامش هذا اليوم أكد سفير روسيا بالجزائر إيغور بيلييف أن بلاده عضو دائم بمجلس الأمن الدولي وصوتت لتنفيذ كافة القرارات الأممية بالصحراء الغربية. إذن مجلس الأمن ينصف القضية الصحراوية. أنت ذكرت مجلس الأمن خصوصا بعد تغريدة الرئيس الأمريكي المنتهية ولايته دونالد ترامب. بالفعل هو هذا الاجتماع، هذه الجلسة المغلقة التي عقدها مجلس الأمن أكدت على تمسك مجلس الأمن بالطبيعة القانونية للقضية الصحراوية، وهو ما يشكل إدانة لسياسة الاحتلال المغربي وإدانة أيضا ورد صريح وواضح على تصريح الرئيس الأمريكي دونالد ترامب المنتهي ولايته. هناك أيضا رئيس مجلس الأمن الدولي المندوب الدائم لجنوب أفريقيا، والذي صرح للصحافة عقب الجلسة بأن القضية الصحراوية حظيت باهتمام كبير في القمة الأخيرة للاتحاد الإفريقي، القمة التي تمحورت حول إسكات البنادق. وأورد بأن القمة قررت عقد جلسة استثنائية لمجلس السلم والأمن بحضور الدولتين العضوين في الاتحاد الإفريقي الجمهورية الصحراوية والمملكة المغربية، وهذا من أجل الضغط باتجاه مفاوضات وحوار سياسي للتوصل إلى وقف إطلاق النار ولتمكين الشعب الصحراوي من حقه غير القابل للتصرف في تغيير المصير والاستقلال، وذلك تماشي أيضا مع مبادئ الأمم المتحدة وقرارات مجلس الأمن الدولي. نعم تفضل. هناك أيضا مواقف كثيرة عبر عنها عديد الدول في هذه الجلسة، والتي مؤكدة على الطبيعة القانونية للصحراء الغربية كقضية تصفية استعمار.
والتي لا يمكن النظر إليها أو اتخاذ القرارات الأحادية باتجاهها كما فعل الرئيس الأمريكي الذي تلقى معارضة شديدة حتى داخل الحزب الجمهوري. نعم. يعني معارضة من الحزبين الجمهوري والديمقراطي، وقد تم انتقاده من قبل مستشار الأمن القومي الأمريكي السابق جون بورتون، وانتقادات من جيمس بيكر وزير الخارجية الأمريكي السابق، ومن كريستوفر روس المبعوث الأممي السابق للصحراء الغربية. وبالتالي الشخصيات السياسية الوازنة في الولايات المتحدة الأمريكية كلها انتقدت هذا القرار الأحادي، وحتى بعضهم قال بأن هذه التغريدة وهذا القرار الأحادي يعرقل الجهود الأمريكية إلى حل، وهو ما كشفه جون بولتون في حواره الأخير مع قناة الحرة الأمريكية، والذي قال بأن هذه التغريدة وهذا القرار المفاجئ للرئيس ترامب يعيق الجهود التي كانت الإدارة الأمريكية بصدد تقديم مقترح وحل للنزاع الذي عمر أكثر من 4 عقود. نعم سيد حمى المهدي، دعنا نتحدث عن المغرب وأركان الصفقة المخزية طبعا بالتطبيع مع الكيان الصهيوني. ألا ترى أن الخطوة التي قام بها طبعا هي كما وصفها ويصفها الكثير هي مخزية، جاءت بردود فعل دولية معاكسة لما يريده المغرب؟ مثلا المغرب وموريتانيا، دعنا نتحدث عن قصف سيارتين فيه أيضا المغرب وإسبانيا. المخزن الآن وجد نفسه محاصرا بقرار أو بعد اتخاذه لصفقته التي نصفها بالمخزية. بالفعل هو توالت ردود الفعل سواء من داخل المغرب وخارجه على هذه الصفقة المخزية ومغايضة احتلال باحتلال، ويعني إخراج العلاقات السرية بين الكيان الصهيوني والنظام الملكي في المغرب إلى العلن، وتوريط حكومة الإسلاميين يعني حكومة العثماني في هذه الخيانة التي تشكل طعنة في ظهر القضية الفلسطينية وتساهم في تهويد القدس وتقديم القضية الفلسطينية على طبق من ذهب للصهاينة. وبالتالي هي يعني صفقة خسيسة وصفقة رخيصة وصفقة أيضا بدون ثمن. من يقول بأن ترامب يمنح الصحراء الغربية للاحتلال المغربي أو يمنحه السيادة عليها فهذا واهم، لأن السيادة يمنحها الشعب الصحراوي، وهذه أرض ليست ملك لأمريكا وليست ملك لترامب حتى يمنحها للمغرب أو يمنحها لأحد آخر. حتى الأرض الفلسطينية هي أرض للشعب الفلسطيني ومتشبث بها، ولا يمكن منحها لا للكيان الصهيوني ولا لغيره. وبالتالي يجب احترام إرادة الشعوب، احترام إرادة الشعب الفلسطيني وكفاحه وإنصاف كفاحه العادل، وإرادة الشعب الصحراوي وإنصاف أيضا كفاحه العادل. هذه الصفقة هي ترجع بنا إلى عقود من التعاون والتنسيق المشترك بين النظام الملكي في المغرب، والذي ساهم في تأسيس ما بات يعرف اليوم بدولة إسرائيل، لأنه 900,000 يهودي تم تهجيرهم من المغرب بتنسيق بين الموساد الإسرائيلي والملك الحسن الثاني، وتم تهجيرهم إلى فلسطين واستيطان وتهجير الأسر والعائلات الفلسطينية واستيطان هذه العائلات اليهودية مكانهم. وبالتالي هو ساهم في بناء هذا الكيان الصهيوني. وهناك أيضا تسجيلات للحسن الثاني الذي طالب بالاعتراف بالدولة الإسرائيلية ومنحها عضوية الجامعة العربية. وهناك أيضا لقاءات متكررة بين المسؤولين الذين كانوا يزورون المملكة المغربية سرا، وحتى الغمة العربية التي عقدت في المغرب في سنة 1965 تم تخصيص جناح خاص بمقر الذي تعقد به الغمة إلى فريق الموساد الذي أتى بأجهزة تنصت حديثة وسجل ووثق كل ما دار بين الزعماء العرب، والذي كان تمحور نقاشهم حول وضعية الجيوش العربية والكثير من المداخلات التي قالت بأن الجيوش العربية غير مستعدة في ذلك الوقت لشن هجوم على إسرائيل وعلى مواجهة إسرائيل في ذلك الوقت. فهذه المعلومات استغتها هذه الدوائر الإسرائيلية التي حضرت ووثقت هذه الغمة،
وكانت سبب في نكسة 1967، حرب النكسة وحرب 6 أيام. وبالتالي هو قدم هذه المعلومات، ويخدم النظام الملكي في المغرب، يخدم إسرائيل ويخدم الكيان الصهيوني منذ تأسيس هذا الكيان. وحجم المبادلات التجارية التي يتحدث عنها الدوائر الرسمية سواء في الكيان الصهيوني أو في المغرب زادت باستمرار على مدار هذه السنوات الماضية. وبالتالي المغرب لم يكن يخفي هذا. كذلك وزير الخارجية المغربي التقى في 2019 في الجمعية العامة على هامش عقد الجمعية العامة في نيويورك برئيس الوزراء الإسرائيلي. وبالتالي هناك علاقات وثيقة حميمية بين المغرب والكيان الصهيوني. هناك أيضا في الكيان الصهيوني ساحة عليها ونصب تذكاري للحسن الثاني تكريما لجهوده في خدمة الصهيونية وفي خدمة بناء ما يعرف بدولة إسرائيل. الكاتب ككاتب صحفي صحراوي، الصحراء الغربية بعد ركود أو دعني أقول جمود أو بصفة أخرى عدم إنصاف من قبل المجتمع المدني لآخر مستعمرة بالقارة السمراء، الآن القضية عادت للواجهة بعد وقف إطلاق النار دام ل3 عقود. كيف ترى زخم هذه القضية دوليا، خصوصا أنها عادت للواجهة وبقوة أيضا؟ هو الاحتلال التلميذ غبي ولا يستفيد من أحداث التاريخ. نعم. وهذا ما وقع بالفعل في الأحداث الأخيرة. الضغط الأمريكي والضغط المغربي ومحاولة ابتزاز والبحث عن مواقف تنقذه من سلاح الشرعية الدولية وقوة الحق الذي يمتلكه الشعب الصحراوي. وحاول أن يستدرج الإدارة الأمريكية وترامب الذي لم رفض طيلة هذه المشاورات وهذه المفاوضات بإدراج شرط اعتراف بالسيادة المغربية على الصحراء الغربية، حتى أيقن أنه انتهت مأموريته ورفضه الشعب الأمريكي واختار رئيسا غيره. وبالتالي في الشوط الإضافي أتى بهذا القرار الأحادي، لكن رب ضارة نافعة. هذا القرار دفع بالقضية الصحراوية إلى واجهة الأحداث، وهذا القرار جعل كل دول العالم تعبر عن مواقفها الثابتة تجاه احترام الشرعية الدولية واحترام الأسس القانونية لإقليم لا يزال لم يتمتع بالحق في تغيير المصير وتصفية الاستعمار. وبالتالي أعطى للقضية الصحراوية من حيث لا يدري زخما سياسيا وإعلاميا. ولهذا جاءت الجلسة الأخيرة المغلقة لمجلس الأمن الدولي، وعبرت عديد الدول سواء في افريقيا او في اوروبا او في امريكا اللاتينيه عن مواقفها، وجددت مواقفها باحترام الشرعيه الدوليه وباحترام القانون الدولي وعدم القفز على القانون الدولي حتى لا نرجع الى لغه القاب والى القوي ياكل الضعيف والى ما قبل الحرب العالميه الأولى والثانية وما قبل منظمة الأمم المتحدة، لأن هذه المنظمة هي تأسست على حق تقرير مصير الشعوب وتأسست على حفظ الأمن والسلم الدوليين. وبالتالي هذه الأسس حينما يقفز عليها الرئيس ترامب أو يقفز عليها أي رئيس دولة آخر، هذا يهدد السلم ويهدد الأمن ويؤجج الصراعات في كل أنحاء العالم. وبالتالي هذا القرار الامريكي الأحادي الجانب اعطى زخما كبيرا للقضيه الصحراويه، واصبحت تتصدر عناوين كبريات الصحف الدوليه، حينما ترى في الجارديان وفي واشنطن بوست وفي غيرها من الصحف العالميه التي افردت صفحات وبشكل يومي لمناقشه تطورات القضيه الصحراويه التي بدات تاخذ بعدا دوليا وبدات تاخذ مدا تصاعديا في التناول الإعلامي والسياسي. وهذا ما يشكله أيضا جلسة البرلمان الجزائري اليوم لإفراد هذا اليوم للتضامن مع الشعب الصحراوي، وهذا أيضا يشكل الندوات الافتراضية التي نظمت في أوروبا عبر تقنية التواصل عن بعد في مختلف البرلمانات والمؤسسات المتضامنة مع الشعب الصحراوي، والتي تضغط باتجاه تغيير الرئيس الأمريكي المنتخب هذا القرار الأحادي والضغط عليه. وقد بدأت مراسلات إلى الإدارة الأمريكية الجديدة في هذا الشأن. نعم، الكاتب والصحفي حمّا المهدي،
شكرا جزيلا لك على هذه المداخلة. شكرا جزيلا. كان بودي أن أشكر الموقف الجزائري والتونسي المشرف برفض ومنع قلق المجال الجوي في وجه طيران الكيان الصهيوني، وهو هذا الموقف الذي ينسجم مع مبادئ هذه الدول المستقلة والرافضة لأي شكل من أشكال التطبيع الذي تهرول له بعض الأنظمة العاملة في الوطن العربي للأسف الشديد، والتي طعنت الشعب الفلسطيني في الظهر وقدمت خدمات مجانية للاحتلال الصهيوني وتشجعه على تهويد القدس وبيعه في مزاد الخيانة والتطبيع. شكرا لكم أخي الفاضل وشكرا لمشاهدينا الكرام. شكرا جزيلا مرة ثانية الكاتب والصحفي حمّا المهدي، كنت معنا مباشرة عبر الهاتف. شكرا جزيلا مرة أخرى. مشاهدينا الكرام، ظاهرة نيوز متواصلة، الثقافة والفن في